ايه افضل عمق نزرع فيه الشجرة؟ النهاردة هنزرع 8 شجرات على اعماق مختلفة. كل نوع عمق مثالي بيدي افضل نتائج. في معظم الحالات بينصح أن يكون الساق بالكامل فوق سطح التربة. جفاف الساق بيضمن وقاية من الفطريات والحشرات، بس مستوى الرطوبة بيتحسن كل ما ننزل لتحت. نتائج التجربة دي هتبقى محصورة على شجر الدمس أو الكونوكاربس، ده لأنه نوع مختلف جدا عن بقية الأشجار. هو نبات شره جدا للمية، لكن في نفس الوقت بيتحمل الجفاف الشديد، متسامح جدا في مستوى حموضة التربة وملوحة مياه الري. في نفس الوقت هو له عيوب كتير. نموه الخضري والجذري سريع جدا، ويدمر البنية التحتية في أوقات كتير المنشآت بالكامل. مفيش مسافة آمنة كفاية، وفي دول بتحظر زراعته نهائيا، لكن في ظروف تانية قد يكون أهم نبات على الإطلاق. الفصيلة دي من أكفأ الكتل الحيوية اللي ممكن نزرعها في الصحراء، وبتتميز عن باقي الأصناف بتحملها للملوحة العالية. من الأسئلة اللي نفسي أعرف إجابتها هو مدى تحمل الملوحة. ممكن نحولها لفحم ونستخدمها في تنقية المياه، لكن للتحلية بنستخدم كمية كبيرة جدا منه كوقود. لكن لو النبات اللي هنزرعه قادر على امتصاص نسبة من ملوحة مياه الري، هيكون مفيد جدا في الأماكن اللي مش متوفر فيها غير مياه مالحة. ولو مش هنستخدمه لتنقية مياه الشرب، فقد تكون مهمة جدا لتحلية مياه الري، وممكن تغنينا عن حلول قد تكون مكلفة جدا وبصمتها الكربونية عالية. في جميع الأحوال أي نبات يتأقلم مع التربة يساعدنا في دعم النباتات اللي بتنمو حواليه بأكتر من طريقة. أي نمو خضري هيظلل على التربة، هيحمي النباتات التانية من الرياح. وله استخدام تاني قد يكون الحل السحري للزراعة في الصحراء بشكل عام. ممكن يغنينا عن توفير مياه عذبة أو مياه الري على الإطلاق. ياقوت جذرية لنبات الغاب أو البوص أو الأورانودوناكس، مقطوعة من فترة وجافة جدا. هنجرب نزرعها جنب الشجر، هنجرب نحاول نعرف هل في حاجة فيهم هتنبت. البوص برضو قادر على تحمل درجات الجفاف والرطوبة العالية، في منشآت بتستخدمه لتنقية المياه الملوثة. الفصيلتين قريبين جدا من بعض في الخصائص، استخداماتهم لا حصر لها. لو افترضنا إمداد دائم من الوقود والمياه العذبة، النمو الخضري يمكن حصاده كله واستخدامه ككمبوست. في الصحراء مفيش كميات ممكن تكفيك. أي نمو جذري ناجح مفيد جدا للنباتات اللي حواليه. أي نظام متنوع من الجذور بيساعد على توزيع الرطوبة في التربة بشكل أفضل. الجذور بتتحلل وبتتحول لكمبوست. دايما بشوف النباتات في المزارع الصحراوية بعيدة جدا عن بعض، لكن السبب الأساسي إن مفيش نباتات كتير بتنمو في الصحراء بشكل طبيعي، مش بس ندرة المياه، لكن بسبب عدم توفر درجة حرارة ورطوبة مناسبة. لكن التدخل البشري وزراعة الأشجار في الصحراء بتساهم في تغير المناخ، بتساعد أنواع تانية تنمو حواليها. أنواع مكانتش تقدر تتحمل المناخ الطبيعي في الصحراء لوحدها. الخطوة الجاية المفروض نزرع مورينجا جنبهم. المورينجا آمنة على المنشآت. الفوائد العلاجية والغذائية لكل أجزاء النبات ده تخليه من أهم النباتات اللي لازم تزرع كل يوم. شكرا جدا لوقتكم، وأحب أسمع آرائكم واقتراحاتكم.